بتشوف يا عم سلامة يا أعمى؟ انا ما بشوفش يا ابني، ما بشوفش. انظر يا عم سلامة يا أعمى. ما بنظرش يا ابني، ما بنظرش.